غير هذا العام هذا صراحه، المستوى ديال الفريق ماشي هو المستوى ديال اللي كيليق بفريق الوداد البيضاوي صراحه. واخا وصلنا la finale ديال سوبر ليغ، ديال السوبر ليغ وداك الشيء، mais الجماهير الوداديه كلها عارفه انه ما عندناش فرقه، يعني شويه، فهمتي، شوية النفس، شوية الدعم ديال الجماهير اللي صراحة بالفضل ديالهم كما تنقولوا الوداد وصلت لديك la finale. اما من اللعب يعني الوداد صراحة ما كتقنعش، وكاين شي لعابه صراحة ماشي بقيمة الوداد. باش نكونوا واضحين، فهمتيني، ما نكذبوش على بعضياتنا، راه هذوك اللعابه براسهم عارفين راسهم ان الوداد كبيرة عليهم، فهمتيني، ما بقاوش قاد، ما يمكنش يعطيك فوق طاقتك لا تلام. ما تقدرش تلوم هذاك السيد، الناس اللي كتعطى اكثر من فرصه. والقضية اللي ولات دابا راه ما كانش شحال هادي، كره دابا سهلت، دابا لعاب كيدخل كيلعب وعارف راسو السيمانة الجاية غيعاود يلعب، فهمتيني، صافي. يعني ما بقاش هذيك la concurrence ديال انت جالس واحد banc de touche كيبان لك داير هاه واجد، مع غتغلط نتايا ما غادي يدخل. كان الانسان كيتوعد كاع وما قادش يخرج باش ما تمشيش ليه بلاصتو. هذا هو اللي واقع دابا حاليا في الوداد واللاعبين وداكشي. اللاعب داخل وعارف راسو واخا يكون ناقص السيمانة الجاية غادي يعاود يلعب، فهمتيني. كيدخل ما كيعطيك والو، كيبقى بنادم يدور تمايا. شحال من لاعب ما كيديرش centrage؟ حشومه حشومه، كتخلص مزيان، واكل مزيان، ناعس مزيان، ما بقاش تهز كره. les ailiers بعدا ما كاينينش. واش كاين شي لاعب بغا كتلعب، بغا يتلعب في الوداد وبغا يدي القاب، ما كتقدرش تقلب حتى واحد؟ واحد ما تيقلبوش اصاحبي، كيمشي عند واحد كيبقى يشوف فيه وكيرجع يلعب عاوتاني، ولا كيضربها فيه، ولا الا كان شي contre-attaque وكان بوحدو هي فين كيسونطري ولا سونطرا. يعني كيبان لك ان داك الشيء مستوى ضعيف. بنادم ailier خصك تكون كتقصد، كتقلب، كتسونطري مزيان، le danger كيجي من تما. ما كاينش، ما كاين. les ailiers 200، ال milieu terrain ça va، ما غيكونوا مزيانين، ما غينعسوا، فهمتي. ال milieu terrain هو la base ديال l'équipe كما تنقولوا. يكون l'attaque ناقصه، défense ما بياش، mais ال milieu terrain خصو يكون ديما خدام، لا le rôle défensif لا offensif. ال milieu كما كنقولوا هو الموتور ديال الفرقه. حنا هذا العام ال milieu شويه، اللاعبين اللي كانوا في مستوى صراحة وكانوا هما الهازين، يعني ال milieu terrain، même هاد العامين الاخرى صراحة المستوى ديالهم نزل بزاف. يعني تنظن انه وقع التغيير، كاين شي لعابه خصهم صراحة يمشيو. قناة وداد وينرز. نشوفوا فريق الوداد تعاقد مع بزاف ديال اللاعبين، على راسهم ايوب بوشتا، الزمراوي، محروس، الا انهم كنشوفوا ما خداوش الفرصة ديالهم.